اقول السماعة ودك هي قريبه من الميكروفون ولا فرها شوي. سعود خل راعي السماعة. وش فيكم فروها شوي كذا لانها قريبه من الميكروفون. لهاج سنقافه ما هو بيعدله، تنقاد له كل الجزال مندلي. اللي درى اني نويت الد له جاب الجزال، اللي درى اني نويت الد له جاب الجزايل كلها ثم لدلي. لهاج سنقافه ما هو بيعدله، تنقاد له كل الجزال مندلي. اللي درى اني نويت الد له جاب الجزايل كلها ثم لدلي. وغنيم يا خربي وجدي جد له، والطيب يوم انقاد له انقاد لي. وغنيم كل المرجله تنعد له، وغنيم كل المرجله تنعد له، وافخر ما دام جد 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 لي. القصيدة ما كتبت الا اليوم والحين. وغنيم يا خربي وجدي جد له، والطيب يوم انقاد له انقاد لي. وغنيم كل المرجله تنعد له، وافخر ما دام جده جد لي. طيبة وراثه والكرم ينقد له، ما هو عن ظهر الكرم متبدلي. ما فيه من هو المراجل ند له، كان المراجل في صباها تقندلي. يمناه شالت كف يد، يمناه شالت كف يد نمد له، وكشف ستار فوقها متسندلي. يمناه شالت كف يد مد له، وكشف ستار فوقها متسندلي. واللي يبى العد القراح في يرد له، بمسابقة شعر وفيها وفاها مدلي. راعي وينه راعي ولا مهندله ما يهندله، ما هي بلحيته من قطع ينشده، لكن لحية ترد.